سنين انا واخواتي. بدي ارجع اروح اجيب كم شغلة. بصراحة عم بسهر. امبارح فتحته، okay، استخدمته مع ال contour وال blush اللي بنحطه على الخدود وهيك، لان هيدي حركة قالوها بتضوي هيك الميك اب، فقمت حبيت اجربها، وامبارح طلع صراحة كتير حلو، بدي ارجع اجربها اليوم. انا صاير شي او زعلانة او شي؟ لا، مختفية، او بالاحرى مش مختفية، بس عن جد لان وهيك، وبتعرفوا يعني معجوقة، business woman you know. شو كمان بدي اعمل؟ وهيك، والنجار والله انتم محلكم عن جد بطق لحالي block او بطق block، لان انا ما بقى لي خلق احكي ابدا. يعني اذا بتشوفوني شوي مزعوجة مش لان في شيء، بالعكس كثير مبسوطة انا، بس انه شو زعجني بس الوحيد هو النجار. لما تشوفوني هيك من ورا النجار، يعني والله لو ما اكبر مني وهيك ما بعرف شو كنت عملت. اليوم كمان ما ننسى نشيل الغطا. عم الدقبة هاي ليكو، صح انه وجهي عظم وما بحس انه هاي عم تنفعني، بس عن جد عن جد بحس انه okay تحت العين. اول الفيديو كان مقطوش، عم بقول اني رايحة عند دكتور الاسنان ف مقطوش. Sunscreen. اليوم بحب ارفع شعري هيك لفوق، ما بعرف بحب انزله، وكتير حبيت ثياب اليوم مع انه مش منسقة يعني هيك فجأة يعني عرفتوا، بس في كتير قصص جبتها بتسطل بتسطل، بس عم بقول حرام انه احرقن هيك على نهار عادي، عرفتوا بدي اصور فيهم، بس قبل خليني اعرف بس ال schedule تاع كل شي، لانه كتير في امور بدي اعملها كتير. ف yes، تقريبا خلصنا ال skin care. حاعمل هيك ميك اب خفيف ونعمل hair style وارجع لكم.